تعالوا نعمل مع بعض أحلى تورتة اقتصادية ب3 بيضات بس، وبتكون طعمها جميل وبتكفي أسرة كاملة ومكونة من 5 6 أفراد وطعمها بيكون روعة. بصوا بقى الخرطة شكلها من جوه عاملة ازاي، أحلى من اللي احنا بنجيبها من بره. طريقتها سهلة وسريعة وبسيطة، من غير فصل البياض عن الصفار، من غير محسن جل، من غير الكلام ده كله. نبدأ على طول ونقول بسم الله. 3 بيضات، ويفضل طبعا تبقي مطلعاهم من التلاجة قبلها بشوية، وعليهم على طول رشة ملح صغيرة، وابدأي اضربيهم ضربتين حلوين كده لحد ما لونهم كده يفتح إلى حد ما شوية صغيرين. انزلي على طول بكوباية ونص من السكر الحبيبات، ويفضل طبعا يبقى لونه فاتح علشان تضمني ان الكيكاية الحلوة اللي انت هتعمليها تكون لونها فاتح من جوه. اضربي بقى الكلام ده كله ضرب كويس جدا لحد ما القوام يبقى لونه ابيض ويفتح كده بالشكل الجميل اللي انتوا شايفينه. حطيت معلقه صغيره من الفانيليا، وطبعا بشر البرتقال ده اختياري لانه هيقلب لك الكيكه او التورته لطعم البرتقال كده الى حد ما، فلو انت مش بتحبي بشر البرتقال ممكن تستغني عنها. حطيت بشر برتقال كده شويه صغيرين، حوالي نص معلقه صغيره، ومعايا كمان نص كوبايه من الزيت، زيت ذره او زيت عباد، وابتديت ان انا اضرب الجمال ده كله. كوبايه بقى من الحليب المغلي، ولازم يكون مغلي كده عشان يدي للكيكه بتاعتنا طراوه وهشاشه حلوه جدا. ضربت كل المكونات السايله، وهنبدا على طول في المكونات الجافه. اول كوبايه من الدقيق، وطبعا تنخلي الدقيق كده على طول، وطبعا احنا خلاص حطينا رشه الملح. على سرعة بقى متوسطة هنبدأ نقلب كده اهو بالمضرب الكهربي أو المضرب اليدوي لحد ما الدقيق يختفي تماما. انزلي بتاني كوباية من الدقيق، وعليهم كيس كامل من كيك شيف أو البيكنج باودر. ابدأي بقى نخليهم كده اهو، وعلى طول بالمضرب لحد ما القوام يكون بالشكل اللي انت هتشوفيه دلوقتي. قوام خفيف، قوام الكيك اللي احنا هنعملها دلوقتي عشان تطلع طرية جدا هو قوام خفيف. ذكر النهارده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. طول الفيديو بعد الفيديو ده يقولي اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لازم الخطوة بقى بتاع انك تقلبيها بسباتيولا دي من فوق لتحت كده اهو ضرورية جدا معاكي، علشان تتأكدي ان مفيش اي دقيق محطوط تحت في البولة بتاعتك ولا حاجة. بصي بقى انا جايبة انا صينية مقاس 24، وهبدأ ان انا جبت كده هو عادي جدا ورقة زبدة، وابتديت ان انا اتنيها تانيتين، وبعد كده من منتصف كده هبدأ ان انا اعملها مثلثات بالشكل ده. بتعمليها على شكل القرطاس كده او على شكل رقم 8 كده بالشكل اللي انت شايفاه، علشان ان احنا نظبط ورق الزبدة ازاي نبطن بيه اي صينية. هاتي بقى من نص الصينية كده واتني ورقة الزبدة على حافة الصينية عشان تبدأي تقصيها على طول. هنبدأ نتنيها ونقصها، فكده هنيجي نفرد ورق الزبدة بكل سهولة، هتطلع على شكل دايرة. بصوا بقى، بصوا شكلها حلو قد ايه. في 3 ثواني بالظبط عملتها، مش عارفه الورقه مش راضيه تفتح ليه. في 3 ثواني عملتها وكانت جاهزه معايا. بحب ابطن الصينيه شويه كده هو زبده، حته زبده من الحواف. وطبعا كنت مسخنه الفرن على درجه حراره 180. لو الفرن بتاعك واطي على 180 ارفعيها ل 200 ومن تحت بس. وهبدا ان انا احط الصينيه الحلوه دي على رف اوسط على الشبكه لمده تقريبا من 30 ل 40 او 45 دقيقه. يعني بعد حوالي 35 دقيقه افتحي الفرن بالراحه خالص، وابداي اعملي لها الاختبار باي خله شيش طاووق. ما ولعتش الشوايه خالص، وهسيبها لحد ما تستوي تماما. ابتديت بقى ان انا احط كوبايتين كاملين من كريم شانتيه الخام، عليهم تلت كوبايه من السكر البودر. ممكن تحطي سكر حبيبات، بس تقلبي او تضربي الميه او الحليب مع السكر كويس جدا قبل ما تحطي الكريمه، عشان السكر الحبيبات لو حطيتيه على الكريم شانتيه كده اهو خام هيبدا ان هو يقرش معاكي ومش هيدوب كويس. حطيت بقى كوبايه من الحليب، وابتديت ان انا اقلب كويس او اضرب كويس لمده 3 4 دقائق. وكل شويه لو انت حسيتي ان القوام كان تقيل ابدأي على طول انزلي بشويه حليب بشويه حليب كده اهو. وطبعا الحليب كان سخن جدا، ممكن تستغني عن الحليب وتعملي بالميه، والميه تكون ساقعه جدا. بصي بقى هنا اللهم بارك، الصينيه زي الفل، قلبتها وقسمتها نصين. وده كده اهو كان شربات عباره عن حوالي 3 معالق من السكر، عليهم حوالي 6 معالق كده اهو من الميه، وسبتهم يغلوا غلوتين بس، وعصره نص ليمونه. وابتديت ان انا اسقيها الكيكه الحلوه دي بعد ما كان برد. هنبدأ بقى نحط كده اهو الكريمة الحلوة دي اللي هي كانت عبارة عن كوبايتين من كريم شانتيه على كوباية من الحليب على تلت كوباية من السكر. وطبعا لو انت حسيتي ان نوع الكريمة بتاعتك تقل بزيادة، هنبدأ ان احنا نزود شوية حليب بشوية حليب صغيرين كمان. ممكن تستغني عن الحليب وتستخدمي مية وتكون متلجة جدا زي الحليب. هنا بقى حطيت في المنتصف بالشكل ده. وهنا بقى تجيبي السكرابر بتاعك وتبدأي تساوي كده السطح. طبعا انا مش هستخدم السكرابر كتير، لان انا هزين كده اهو وردات بالشكل ده
حطيته بقى في كيس حلواني، وحتى وأنتِ بتحطي الكريمة حطي الكريمة في كيس تلاجة أو في كيس حلواني كده أهو في المنتصف، عشان ما تبهدليش الدنيا والدنيا عندِك تطلع نضيفة كده أهو، ولا إيديكِ تتوسخ ولا الكلام ده كله. هنبدأ بقى نعمل الورد الصغنن ده أو الروزيتات الصغننة دي، بتكون شكلها حلو جدًا. بُصّوا تحسي إن هي تورتة عروسة كده، لونها أبيض وجميل. طبعًا أنتِ ممكن تعملي الجناش للشوكولاتة، بس أنا فضّلتها إن هي تكون بأبسط طريقة. كان عندي بقى هنا أهو تفاحية ابتديت إن أنا أقطّعها بالشكل ده. بُصّوا تجيبي السكينة كده أهو من بورب يمين وبورب شمال وتروحي شايلاها، وبعد كده تجيبي التفاحية وتبدئي تقطّعيها كده أهو ترانشات رفيّعة جدًا، وبخلة شيش بخلة أسنان من هنا وخلة أسنان من هنا، وبالراحة خالص تبدئي ترفعي بقى خلة الأسنان دي، مش ترفعيها يعني تشيليها لأ، يعني من عندها كده أهو تبدئي تلفي بقى داير ما يدور كده أهو يطلع لِك أحلى تفاحة على شكل مروحة. بالنسبة بقى للتانية دي اللي هي بتخلّيها التفاح اللي هي بتكون قطعة مطاولة كده، بتروحي جايبة السكينة من يمين بتنزّليها بورب يمين وورد شمال، وتروحي دايسة على 3 وحدات أو 4 وحدات كده أهو لقدّام، هتلاقيها طلعت معاكِ بالشكل الرهيب ده. زي ما قُلت لكم أنا حبيت أبسط طريقة عندي لعمل التورتاية الحلوة دي. كده تمام جدًا، خلّصنا الورد. دي كانت قطعة شوكولاتة كده أهو خام صغننة جدًا، رُحت مسيّحاها كده تسيّحيها كده أهو في على حمام مَيّة دافي، وعليها معلقتين 3 من الزيت، وهابدأ إن أنا أحطها كده أهو زي ما أنتم شايفين، وحطيتها بقى بالشكل الجميل البسيط ده. كان عندي مولدات شوكولاتة حطيت فيها الشوكولاتة اللي أنا سيّحتها، واستنيتها لمّا تشد كده شوية وحطيتها في الوش. ما تنسيش اللايك، والأهم من اللايك هو ذكر الله والصلاة والسلام على الرسول. شكرًا ليكم والسلام عليكم.